ايثما سويثما السلام عليكم. شكين سويثما ايثما مليح يتجا ان شاء الله غير يقاكنو مليح نهاركم تبارطاجيغ راكم تشارك لي بيني يوزد سبحان الله اقتصادي وتي واش حاجات وغنخت جديد هدا غيرتي دي سويثما لي ديبيتونت كوماسا كوزينا زون تقنت لي غوسات خرجت نسويثما لي بنيه يتزد سبحان الله ان شاء الله هذاكم يعجب نشقتي غير صافي موا هذيك خرجنا كاس من القهوه كيد الصباح المعين. مرحبا بكم كيدسو من القهوه تعجبها هي نيسكافيه كيداس خرج كاس نيسكافيه. تمني ان شاء الله يتما سويثما هذاكم يعجب يتزد سبحان يجي كاس من القهوه امور الشي. بسم الله ومني خيت ما سويثما فام دي كيدي غتزمم مشيكا فانتي ديكي ديال سويت ما تزانت ممشي كاع مشي سقان البنيه واش ندي دعزمر. بسم الله ترانت هذا خري خوا هذا خري خوا اما سلا كريمي دا صات كنت نش كونفيتور واش فاتني اللي هي تعجبنا قشنت. بسم الله بسم الله سويت ما صباح نتايا فات ديك دي الطريقه النص من مشى صغير. بسم الله نكوماسي سويت ما غادي 800 غرام فرينه كيلو كسنت الزايس 2 كيسان كسنت الزايس 2 كيسان العنبه ونوع نجيبو ربع غادي 800 غرام فرينه كيلو كسخزي 2 كيسانينا كيسان عادي صح كاسني شمرا العادي كاس 100 غرام كسخ زايس كاع دايس صافي دايس 8 كيسان 8 كيسان هنا عاري 100 غرام من الزبده مرة خصها كنت زين كنت 4 كيسان كنت ازين زيمين كاع 800 غرام فرينه 100 غرام من الزبده خصها تيري تفسي موتوار انت تيري تعضب قيختي ميكرون 30 سكوند تفسيايه نورمالمون خصها 25 سكوند وها ما تكنتي ميكرون غاري 250 غرام نو شفاي غاري نجن 70 حتى 80 غرام من السكر 4 متجارين كمرنت بحال فازون تمجد شوره صافي 8 متجارين توانت توتصنت متجارين فازنا شمرارني قختي دقه ماني تحاز وحدس هذا سكر شي حاجه نونيط غاري المرح على حساب الذوق غاري شيخت فانيلا غاري 3 طنجايين الخميره غاري 2 طنجايين مقرانين نرخد اشمرار ساميه يرخد نتكتكن مرت تلاحظت لي غوساتينو اقطاري دي لي غوسات مره ماني ما كير شي حاجه دي فارينه قطاري دي سرخدش فهمت حيت خدجي تيشي نارضو باش تيوغرو مي تقيتا ما شنو لي بونش فهمت صافي اش فيه خصها ديري حمى صافي باش ندعاو الخاص فرانسيس حتى نتصل نيوذان قناه خصها كدينات 800 غرام دو فارين 250 غرام دو لي chaud tiède 4 œufs entiers 4 jaunes d'œufs 75 à 80 grammes de sucre 3 cuillères à soupe de la levure de boulanger vanille une sachet de vanille de 15 grammes le sel à peu près une cuillère à soupe de sel 2 cuillères à soupe de vinaigre blanc et 100 grammes de beurre. Bismillah. هذيك ماشينه ما راهو زعما كنت ما زعما كنت سوفوس برا الزمات قلت لها باش تكنش ماشينه احسن ماشينه هذا 800 غرام فرينه الا الزبده خصها تجخ من بعد الزبده السكر كلشي اونصومبل تسايدي الصباح هاك مريح هاك فاني الخدج باش سقان الخميره واحد ثانيين متجارين 4 كمرنت 4 توراغين صافي قد كخي ماشينا اسكخ ادخ ازين وشفاي وها من بعد ادخ اسكمره شويه باش ولي تفغي الزر. بسم الله
من بعد تواريخي تاع حقيقتي كتف هذه الفريق صح صار خاش فين نقاع توارنت مزدنيشان على حسب الفارينة ما نمشي كما السنخ لا صافي الجيغ راني تقوا شويه اكس غاس ملي زدت تكون حيت غاس فورمان موافا قانس لافوي كس غاس لافوي كي غاس كروشي توارد توين تشا تسمرخ اكثوا توريتي نوضي قام سبيغال زي سيت بخاغ مرة شويتي كاع شويتي قصح شويه حيت ويقصي حشا مي ولا كتينو جبو يا ضب تقول خذا يسبد ماشينا يجي غاس كروشي صافي هذا السكخ 100 غرام من الزبده السكخ 100 غرام الزبده واخا تشخاتو مليح حتى غادي نجمع مليح مرو واش نتبو ماشينا ملي غتسيو كنت ما مسمى حتى فهمتي كوا شاني تاس 100 غرام الزبده سيت نبدا غدني مليح حتى تكون تا بخي صافي مزيان صافي كوا تشتي غير شت بانيوت خاصك تشمرتش باش هذا يرس غادي نغسل تشمرتش هاي الكسخ انا ني لا سكير الزبده اللي تمجريني باش تسقى شفايلي وزدنيشان 250 غرام نشفاي 8 تمجرين عباره فازونا بغا كمرن 100 غرام زبده يتسد وصلني وسط السنقيس تزدنيشان يغاري فارينا تيب 55 يغاري صافي واخا هادشي غادي يسمى سويتما ايش ساعات حتى 9 ونص قاعه خفي غيسمى دي دوبلي غاز ناقض غنهدو على كريم باتيسري ديجا كيرتي ديك الشنطه تاع حرام غادي 2 متجرين كمرن غادي 2 متجرين افازون ورا شيخت فانيني خمره غاشمت ليكيد 500 غرام نشفاي هاك خازين نريترو 2 طنجين دوزين مايزينا السكر على حسب الذوق درت لك 50 غرام من السكر هانيك الشفاي اليوم هذا شويه باش هذا خلط كريم الجارين د مايزينا هذيك كريم الجارين نايل 2 جون دوف 2 متجرين كمرنت un sachet de sucre vanille. J'ai mis 50 grammes de sucre. Lait qui me reste à peu près 50 grammes de lait. Et une cuillère bien remplie. Deux cuillères bien remplies et la moitié de maïzena, presque 3 cuillères de maïzena. راهي 3 طنجين تاع حرامين المايزينا صافي نميلونجي مليح حيت دوموندي تايد باش تسقان انغريديون فرنسي باش تجي التورت نقص سوا الختمه زيغت التورت معليش اش ندير لك دي ليكرون اللي خدتها في مسوداي لي لا ليست لينغريديون اون با دانفورماسيون باش ندير لك لي لينغريديون صافي اش فايني حتى رامي هو هكاك شويه
صافي روحا غتعرف خديم وحتى يقبض لا كريم. صافي مابقاش نعطي حرامي النخ يعقد لا كريم. روحا غادي شي 30 غرام د الزبده من الماكله ماشي ثاني مارغرين، الزبده الماشيه. 30 غرام دو بور، هذا 6 فخاد باش تنك غورمونطوار الا تنك ترد. صافي روحا خاصك تخميكات باش تولي ديك الطقشور تفسي قاع الزبده دايس فرن يا خالت شنا هذا سنك تسقان ميكا اتنك تصمد ميخفيد نص وجاد بنين تفوجد تصمد نقاد توارد تخمي حسن زي لا كريم كاستر نيت سان توارد كريم باتيسري باش تسقان السمازير كريم كاستر ولا كريم سيمر خاصو سي لا كريم باتيسري اتاكيت زعما تنتنيت. صافي غاز نعقب. صافي غادي كومونسي اقاش نتسمم حيت قبا خاصها تبسيط نيغ خاص ميكا تبسيط كي غاس الزجت باش غادي يسترسق وانا نمشي كاع بس هذا السخويخ ركاز السويسخ. صافي السخويخ الغاز يدايس مزوار. صافي السخويخ الغاز ني مرين استحرامي حيت تفتح الكاميرا باش ندير ديك الفيديو دا مقرانه الطاس. صافي تقمني تقصخ ثلاثه صافي واخا السويسخ اتنج اتفتح باش تعذر تنقارص غاز نعقب. صافي نجي يرتاح يجي 20 مينوت وانا نشوف يرتاح السويسخ عاود السيجوار. صافي قاصت تاع حرامين غادي ديسكا واقع مانيت داسيني مزيان داسيني مقرنش يخونا مقرا ماشاو وجبه مقرنه تسقط مويا مراسه تقسنت سوف نجارني غتقسنت سركاسني على حساب من زي خاشن تعجبني تقصص خصها كمانيت عقاد توالد خصو تيري بوذا الزاد وتيري بوذ موزو هذه ريني زجاج. صافي قصخت تاع حرامين روحها اتذرخ اتجخ علي عاود ادي سمم تقصخت نغنيت اتنج عاود يجن ومزيان ساعات 3 ساعات غاز نعقب. صافي سمم باش تساعد تقعقب غاس يسمم تورا نتمشيوف وغا خص تاع حما لسنس نقص خير وكازات نقرا خص تاع حما ليشان نقرا ناخذ كاسرون كاسروني ماس خص الزجت لو غادي الساسخ سخان سفنج. نغسلو الغاز صافي عاد نخرمو نطرخص الزجت نطرخص الزجت حتى غادي حتى داك الكولوري على الزوخه تاعي هما نقصي غاس باش تري ما داخل يبدا باش نديري هما انا شنو نطونج خاص نطرز شتمو فهمت. العقبنت اموت تزكوغين تورنت بولارين تزكوغين تورنت ما مشوفنت. صافي انا سويت ما خاص نكمل خان تقريخ عايا زي السنين خاص نتنقب انت اثنتك انت نعمر تورنت باش تكسر جوج الصباح نرجع ما شاء الله.
صافي مابقاش نتا حرامي نخيوان يوز دي الصباح الطاس ما شاء الله يوز دي الصباح يا خو تورنت هذا خري خوا تورنت هذا خري خوا روح غتعمر سوجدخ لا كريم باتيسري ني كير حيت باش يغديو لها مزيان لا كريم باتيسري ني واخا ما تكير دايس المذاق بيستاش لا كريم باتيسري جيخت عادي كونفيتور مشفاي كيرت النيت مرة تاع الزون تتسنت مش سكيخ جا سولت خاص دي فيديو ني جات الساس نقدر نسود دايما اش انت دكير نيتيلا صافي هاكم صافي تعمر خصك سوا غتسنتي السكر سوا شي خاصك شويه كونفيتور مش ريالمون زيد السنيه سكخ بسقان هذا سكخ كوكو كي خاص باش سقان كونفيتور روخا خاص تصعدو خدي كوكو ني خص عندهم السكر ني خرج نتا مني ناتور نتا سقان باش تخسنت صافي هاد الصاص خدمو كيش توسينت حيت كومون ندير باش سقاني جندوي تحت لي بوشة تاع مانزيس لا كريم باتيسري مي وغادي طاغي ان شاء الله تبارك الله ملي ضغط غير هاد الزكاخ صافي نقص على حساب هنا تعمر كني ديك السمش تاع الطماط على حساب الجند حيت كومي خوا هذا خريك السياطاس صافي مابقاش نتا عمرت كونفيتور وشفاي غسلنا نتعاود خاص يسخ كوكو هذا اسكرامون اتسنقبخ على حساب هنا حيت كومي خوا الاخر ديك السياطاس الكسي هاكد صافي نطمر قامه غاسدي نعقب من بعد هاكاش ندير حرامي الناس فنجني كمريغ هاكا تقريبا تكير كونفيتور وشفاي كريم باتيسري نورمال نيتيلا كريم باتيسري كير دايس فسقان بيستاش يتعاود نشفاي شفاي كراميليزي تواني تشفاي نسلي من كراميل هاكاش نتمشي دوسا يوز سبحان الله ما شاء الله يقرق قهوه موعشي كركاس نش قهوه يوف مي غادا خري خوا ودي سبور بوعي خوا تواني نمشي دوسا ما شاء الله يوز دي سبحان الله باش ندي تقرب كاميرا باش توارنت نسمح نتايا خاذ توارنت نمشي دوسا سويثما يوز دي سبحان الله نتمنى ان شاء الله هذاكم يعجبكم ما سويثما هاكاز اخوا مي عما هذا خص لا كريم باش ما خصنت لا كريم استقنت فهمت ايت ما سويتما تمني ان شاء الله من كي هذاكم يعجب لي بنيه نهار تيني كي خوعشي ايغوتين احنجان تمني هذاكم يعجب وتم شجمي جمو مني خطورتنا ان شاء الله بسلامه.